سيداتي وسادتي، نعتذر عن التأخير الطارئ. رحلتنا ستنطلق. عذرا على الإزعاج. وأخيرا وانت جمادي بقى حاجة حركة، مش معقول. خلي هيدا معك. معلي مدام، خليها معه. لا، شو بك؟ انفجار. بالعراق تعودنا. زينة. شو بها زينة؟ طيارة روما انفجرت قبل ما تطير. بس تحت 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 تحت. لوسي بتسلم عليك. بس كارلا لا. دي بونجور دي بونجور. رجع رؤوف من المطار. قرب طمنا. مفروض صاروا بالجو، كان في شوية تأخير. ولوسي مبسوطة أنها مسافرة؟ ما بعرف. الله يوصلهم بالسلامة. ما قالت لك رح تشتاق للتيتا؟ لما لوسي بتكون مع أمها بتبطل تحكي عن اللي بتحبه أو بتشتاق له. مش رايح على مكتبك؟ وأنت راضي؟ لا. وليش ساكت؟ جاوبت البابا ماما. لا، مش رايح على المكتب. وأنا سؤالي ما له جواب؟ سمية لو سمحتي حبيبتي، ابننا رجال وأدرى بمصلحته ومصلحة علاقته بمرته. ليش هالنظرة بعيونك؟ لأنه بتهمني سعادة ابني. كلنا يا حبيبتي بتهمنا سعادة رؤوف وسعادة طارق كمان. ما عنا غيرهم، ما إلنا غيرهم. تجوزوا وعملوا عيال، يعني نسل رشيد سالم مكفي. بمين؟ ببنت طارق وبنت رؤوف؟ مين اللي قال لك انه رؤوف رح يكتفي بلوسي مغشر؟ الايام قدامه وقدام مرته. صبيان كتير وبنات كتير، ما هيك سعادة النائب؟ بكير على سعادة النايب. لا مش بكير، ابن الصغير لازم يطلع نايب والمنطقة كلها رح تنتخبه. ولما رشيد سالم برشح ابنه بيطلع. مع انه شعارات حملتي ما إلها علاقة بالإقطاعية بابا. الحسب والنسب والمال والاسم مش اقطاع يا رؤوف. على كل حال بعد في سنة للانتخابات. ما بعرف ليش حاسس انه همتك هابطة هيك. معقول انه هالقد سفر بنتك ومرتك مأثر عليك؟ ما هن كلهم 3 ايام. أنا فاتي حضر الغداء. سمية هدي حبيبتي، مش كل ما اجيب سيرة مرته بدك تهربي. على القليل يكون في واحد رايد يهرب، قادر يهرب. ماما، أنا ومرتي وبنتي عائلة مستقلة. على القليل قولها انت وعم تضحك. هون عقلات امك
هلا طمني، في عنا برمات كتيرة على المناطق، فينا نعملها؟ لوسي مش هون هلا مغشر حتى تضلك حملها على كتافك. فينا نهتم بالحملة؟ فينا. أنا طالع على غرفتي. الو رودي، ايه شو طمني؟ لا وطي التلفزيون يا نجيبة. بعتذر ست سمية. ما تطفيه، خليه على الواطي، خليك تسلي. مشي بالسلامة؟ إن شاء الله. أنت حطي الدجاجات بالمايكروويف، خليهم يدوبوا. يدوب قلب المزعلك. ما في شي مزعلني. في لو ما بحس حالي من هالبيت، لكن بيسألوا لا بتطاول. أصيلة. ربيتهم معك ورح ضل حدك لحد ما موت. ما بدي حدا يموت، دوبي الدجاجات. ست سمية، خبر على التلفزيون. أنت بضل بالك بالتلفزيون؟ يا بيكون نايب مسافر يا وزير رجع. وردنا الآن أن حادثاً مروعاً جرى في المطار إثر اصطدام الطائرة المتوجهة إلى روما قبل إقلاعها بثوان بطائرة أخرى من جراء